السلامة. اسمي قصير فيل وعمري 20 سنة في فصل الرابع. داكور. بون سي كوا مون بروجي؟ دونك مون بروجي سي موا ميم. جو مي سوي تروفي à une période donnée que je suis mon propre projet. Mon projet, ce n'est pas un business, mais c'est moi-même, puisque j'ai voulu être comme Bill Gates, c'est comme Steve Jobs. Donc, j'ai voulu être une chose innovative dans le monde. Donc, quand j'étais plus ou moins 15 ans, j'avais été choisi comme un élève d'échange aux États-Unis avec le Yes Program. À cette période, nous étions 28 élèves qui ont eu cette chance. Bon, pour les 27 qui ont eu leur expérience qui était formidable, et pour moi, j'avais une autre expérience, puisque j'ai eu des échecs avec mes familles d'accueil. Donc, j'étais avec une famille d'accueil qui était à la table de la maille de Lucie, où Zeus Neulet était à la maille de la maille de la traitement pour les conflits. Bon, à la maille de la maille de la j'étais en troisième année et j'étais en dépression. Déjà, quand j'ai tout suivi, on est taïf, on est chez les membres. À cette époque, ma petite sœur, حبت تمشي تعمل نفس الاكسبيرينس على الانترنت وانا عملت الشواء اللي ما نحكيش نبدا مع الجواب. في الفتره هذيك بعد مشيت اختي خدنا الباك حكيت لهم كذا كل شيء مشيت للسيكات نحسن اموري نوعا ما. مي ومن طون كنت نحاول اني نمشي نرجع لامريكا باش نقرا في اليونيفرستي امريكا. بعثت من فوق من 17 جامعه لا ثم واحدة قبلتني أما بعد ما قبلتني قالت لي لازم تبعث 30 مليون وأنا ما عنديش 30 مليون. أظن اللي بين تويتي لاب يشينا مع بعض أنا ياك الوسطاني هذاك اللي تكلم عليه فوق الخطبة وديجا الأسبوع اللي بعد تجي بون الفترة هذيك باي وأنا اللي سيبي نوعا ما كانوا العباد يطلبوا مني حاجه كبيره برشا رساله داعية المجتمع كيفاش تصدر لي كل شيء. جي بي موني شيك اكثر ما جبتش المويه اللي كنت عليها انا ما جبتش انا بون ما نعرفش لا طحت ما جبتش اللي كنت عليها وقتها اوفر تون جافي اون بورس مي اريتي معناها نحو هذه بعد على خاطر ما كنتش في الجامعه معناها ليشيك ولا ليشيك شغالي معناها في نفس الوقت. في اللحظة هذيك دخلت صغير وعمي ما عادش عارف شنو وعملت شوا يا نقعد كيف أنا ما نعمل حتى شيء في الدنيا يا نبدل الديسيزيون بتاعي ونحاول نطلع مرة أخرى. الفترة هذيك جرى لاف بي جي توكس أول مرة يشرب في قفصة اللي يسمي يوم في قفصة نادوني باش نمشي نحكي سبيكر أول مرة تطلع سبيكر في رسالة طلعت حكيت حياتي لعبات عجبتني الحكاية حطيت عليها في مخي قلت لازم نكون خدت الفاكولتي بون قبل ما ندخل الفاكولتي حطيت في مخي اني انا اعمل معناها دي بروجي. دخلت مع العساك مشيت للجزائر تروا سومان خدمت معاهم تروا بروجي اللي هو ديكوفري راجي دونك لي بورتو اي بلوك الفيلج اللي هو يهتموا فيه برشا عباد معناها من ثقافات مختلفه باش يشاركوا بعض. بعد عملت ثلاث جماعات بتاعي في الجزائر عملت جماعه المغرب مشيت في فورم ديموكراسي وجمع. وقتها كملت مع نسائي وكندخل على الفاكولتي. خدت الفاكولتي عاودت انتجريت روحي. انا روحي محطوط معناها في ديزي كيف جدد. منهم لايساك دخلت معاهم اول ما وصلت الفاك. بعد نلقى انا في الكلوب كي سابان جونيور اون فرانشيز. ما تيري لا كونسون. مشيت عملت لهم فرانتيان بتاعي بعد جمعت تلموني بالتليفون قالوا لي قصير قلت لهم vous êtes le premier qui a eu une note parfaite dans son entretien. Vous mettez bien que j'ai dans le speech pour le speaker de manière chère. Vous êtes le sommet de l'aide. Vous êtes pour les projets, je n'en ai pas plus en charge. Je n'en ai pas plus en charge.
خدنا من البروجيه الجاي نعملها في البيت بتاعتي. بون رغم اني صغير معناها البروجيه وحطيت في الوضعيه بظن كل لاحظت حاجه واحده. الهباء كل البشر نبدا نحسب فيها انا في مصر واحده. وحبيت نعرف يا اخي العباد نحسبوا لي ولا لا. وين نسبه العباد يا اخي انا في نجح ولا نجح يقولوا لي حطيت انا في مخي طاقه. إنه لازمني ديما نكون لازم على روحي على خاطر لو فما حتى حد في الدنيا مش يحسبني من البشر بتاعك كانت العباد الكل تشوف الكوتيه الاخرى. بالطبيعة تطلع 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 أما أستاذ لما أمورك ما تعملش فيك. والحاجة اللي تقلق الوحيدة إنه قلت لي تعملش في الكوتيه بتاعك لازم تعرف مش تعرف تبني راح تعرف تطلع شوي سيرمون في مشاكل عندك وتلقى بين ميثود اللي هي تخليك تعرف ترجع تقول. وهذا ايش قاعد نعمل أنا كنت. بلوز أمور قاعد نخرج من مدرستي وشغل الكبيرات. كل ما هو ضايع هو